الحبيبة الغزالة حكمت عليا نطيب ليها الملوي على الصباح، الله ما ردي جا في وجهها. ايوا صافي، قالت لك ماما بغيت نفطر بالملوي. قلت ليها واخا بنتي، هي صغيرة يلاه عندها 3 سنين ونص، ولكن بسلامتها حاكمه اكثر من باها، كلمتها هي المسموعة في الدار. ايوا قالت لك لالا بغيت الملوي، نضنا نديرو ليها الملوي. ها نتومايا درت ليها غير جوج مليويات، وحيده ليها وحيده ليا فقط. صافي مليويات بنتي وجدوا، ها نتوما وجدت ليها زبيده و confiture. كان عندي المسمن في الفريكو والله ما بغاتو، قالت لا بغيت الملوي ويكون سخون. ايوا يلا ها نتوما الفركوله ديالي، هانتي ماماك مليويات. يا سلام تبارك الله، جو غزالين. درت غير.